بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولانا يا رسول الله. وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله، يا سفينة النجاة، يا عبرة كل مؤمن، يا مظلوم، يا غريب كربلاء. إذا ما الحزن أعرب عن جماحي فلا تجدي أقاويل اللواحي. ولا يرقى لنا دمع وحاشا على أهل المكارم والصلاح. أولئك عترة المختار طه، حياة الكون هم شمس الصباح. أبادوهم بقتل ثم سم بالعزيز علينا. أبادوهم بقتل ثم سم وأسر ثم حبس وانتزاح. فبعض جسومهم بالسم أضحت تجرع غصة الأجل المتاح. وبعض جسومهم صرعى بترب وبعض رؤوسهم فوق الرماح. وبعضهم بحبس دون عتق وكان الموت إطلاق السراح. وتلك قبورهم شتى شطون وقد شمخت على هامل ضراح. خطاب وين ما قاعد أحسن الله لك العزاء يا شفيعة عند الله، اشفعي لنا عند الله. ألا يا فاطمة الزهراء نعياني فأهلك قتلوا وبلا جناح
ألا فلتندبيهم في دموع فيهرقها أسيا صوت النياح يا دار النبي ردي لي جواب عن أهل المكارم وين غياب نادت يلتناشد عن الأحباب كل واحد مشى عن بنويه هذا اللي انضرب راسه بسجدته وذاك السم فر منه شبته واحد بالأسر منهم فقدته واحد بالسجن شاف المنيه حيدر من الهام مطبور وبالسم ابو محمد كبده مفطور وحسين انذبح وويله وحسين انذبح في يوم عاشور والسجادة سير الآل مي وابو جعفر الباقر مات مسموم والصادق ورث كل هاي الهموم والكاظم سجين وقلبه مالوم وبالغربة الرضا قضى الدنية وعلى المولى الجواد تجود هالعين دمع من دمع عليا والعسكريين قضوا بالسهم يا وسفة هالميامي وياي لكن أعظم مصاب الغاضري يا ويلي مشتتين بكل البلاد وويلاه آل محمد يا ويلي مشتتين بكل البلاد بطيبة ويا سامرة ويا بغداد أبوهم بالغري وبكربلاء أولاد الله يعين هالزهرة سجي ابكي على اولادي تقول مولاتنا فاطمه نحن وياها لولا لابكي على اولادي قضوا بالسيف والسم ابكي على ابوهم قتيل الابن ملجم وان كان والله تنشدوني ايهم أعظم مصايبنا علي أنا مصيبة حسين يا المحبين تخاطبك فاطمة دهري رماني بالرزايا بكل غالي وشتت أولادي عن يميني وعن شمال ما أشوف ساعة من الحزن مرتاح به واعظم علي لو الناعي على لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال نبينا صلى الله عليه وآله: رجب شهر الله الأصب،
وشعبان تتشعب فيه الخيرات. وفي أول ليلة من شهر رمضان تغل مردة الشياطين، ويغفر في كل ليلة منه ل70,000 إلى ليلة القدر، حتى إذا جاءت ليلة القدر غفر الله فيها لمثل ما غفر في شهر رجب وشعبان وشهر رمضان إلى تلك الليلة، إلى ليلة القدر. إلا استثنى رسول الله صلى الله عليه وآله، قال: إلا رجل بينه وبين أخيه شحناء، يعني عداوة، يعني بغضاء، فيقول الله عز وجل: أنظروا هؤلاء إلى أن يصطلحوا. وتقدم الكلام في الليلة السابقة بحول الله وقوته وتوفيقه وبركة أوليائه حول كيف لنا أن ننفي الموضوع من أصله، شلون ما نخلي شحناء بيننا وبين إخواننا، بأي طريقة أروض نفسي أن لا أجعل هناك شحناء بيني وبين أخي، حتى لا أحرم غفران الله سبحانه وتعالى، سيما في هذا الشهر العظيم الذي أبواب المغفرة فيه مفتحة على مصراعيها. أئمتنا صلوات الله عليهم حريصون علينا، رحيمون بنا، مشفقون علينا، دائما يردون الزينة، دائما يردون الخير، الصلاح، النجاح، السعادة في الدنيا والآخرة، فيردون مثل ما وصف الله سبحانه وتعالى: إخوانا على سرر متقابلين. ونزعنا ما في صدورهم من غل، يكون ما بقلوبنا غل على بعضنا البعض، سيما خصوصا إخوان بالتوحيد، بالنبوة، بالولاية، بولاية أولياء الله، بمعاداة أعداء الله. وإذا بيناتنا شحناء، بغضاء وعداوة، لعد وين فايدة هذن؟ اعتصامنا بحبل الله وين؟ هي القضية مو بس ينظر لي أنا رب العالمين يغفر لي ما بيني وبين الله، الله أرحم الراحمين، الله، لكن ينظر لي وعلاقتي بالآخرين، بإخواني، بأهل بيتي، بجيراني، بمجتمعي. هنا بين رجل بينه وبين أخيه شحناء، الله سبحانه وتعالى يقول للملائكة: ذول لا تغفروا لهم، لا تعطوهم مغفرة، انظروا هؤلاء إلى أن يصطلحوا. حكايتنا أئمتنا حريصون علينا، دائما يريدون ما بيننا الإصلاح، ما يريدون يصير ذات بيننا منازعة وفساد ومشاجرة وعداوة وبغضاء وشحناء أبدا. شيخ الطائفة الطوسي في كتابه التهذيب ينقل لنا الحادثة: المفضل بن عمر رضوان الله عليه مر يوم من الأيام بالطريق، وإذا أبو حنيفة السايق أو السابق، والثنين يرهمن. هذا كان عنده حملة مال الحجاج، فيسمونه سايق الحاج ويسمونه سابق الحاج، لأن شوية يعنف بالحملة، يتأخر بالذهاب إلى مكة وهالنوب يسرع بالحجاج. أبو حنيفة واقف بالشارع، تعدى المفضل بن عمر، وإذا بهالحملة دار أبو حنيفة واقف مع ختنه يتشاجران. شنو الختن؟
إما زوج بنته أو أبو زوجته، على الاثنين يرهن بالشارع. محسوبين على إمامنا الصادق، إمامية جعفرية بالشارع. جاي يتشاجر أبو حنيفة سايق الحاج مع ختنه على شنو؟ على ميراث، على ورث. مع شديد الأسف ينتقل الأب منا إلى جوار ربه، إلى رحمة ربه، واشتغلت بين الأولاد على شنو؟ على حطام الدنيا. مو قدامك يا أبويا سنة زمان ما أدري جاي تراجعون هاي اللي صدروها الجهات الصحية، قريب 3 ملايين ميت بفيروس ما يرى إلا بالمجاهير المركزة الكبيرة. على شنو عمي تتقاتل؟ على شنو تخرب ويا اخوانك ويا اهلك ويا عمومتك؟ على الشمتر مال قاع؟ لو على البيت الفلاني والملك الفلاني والبستان الفلاني؟ مو اعلى الله درجته عنده فد حكايه واجد عميقه، يقول الفقر رحمه لاخواننا. مو هذا الغنى بلوى بلوى بلوى. هسا الله يوفق الأغنياء بجاه محمد وآل محمد ويخليهم يطلعون حقوق الله سبحانه وتعالى. والمؤمن القوي أفضل من المؤمن الضعيف يقينا، بس كون يعرف حق الله وحق عباد الله، مو يلفلف الأكو والماكو. شنو الفائدة بهذا؟ ما هو مؤمن ولا هو قوي. هذا يصير ضعف للإيمان وللمحبة. واقفين بالشارع آخر محسوبين على الإمام الصادق، محسوبين على الإمامية، على المحبين، بالشارع واقفين تشاجرون تطالبون. مر المفضل بن عمر شافهم جاي يشاجرون، سلم عليهم يحترمونه، ردوا عليه السلام، وقف يمهم قال شنو القضية؟ مشاجرة بالشارع؟ قال له الأمر كذا وكذا. قال لهم عمي تفضلوا وياي، مشوا تفضلوا وياي للدار. أخذهم وين؟ البيت المفضل بن عمر، دخلهم للدار ضيفهم. يلا بالله سولفوا لي شنو المشكلة؟ 400 دينار بيناتهم بالورث، مشكلة على 400 دينار. هذا يقول له أنت غاصبني، ذاك يقول له أنت مالك حق، وهاي القضية معروفة لأن موجودة إلى يومنا هذا. قال هم واقفين بالشارع على 400 دينار سهلة. قعدوا، قام المفضل بن عمر دخل إلى الدار، طلع 400 دينار. يا هو اللي طالب بها؟ قال له فلان. قال له تفضل هاي 400 دينار. شو استوثقوا قدامي؟ استوثقوا يعني شنو؟ كتبوا وثيقة، يعني حتى لا يطالبون مرة ثانية. كتبوا وثيقة وقعوا بها. لما استوثق كل منهما من الآخر قال لهم شوفوا، المفضل بن عمر قال لهم شوفوا، مو عبالكم هاي 400 دينار مني، من مالي، من كيسي؟ لا والله، لا والله، إن مولاي أبو عبد الله روحي له الفداء أوصاني، أمرني إذا رأيت رجلين من إخواننا يتنازعان في شيء فأصلح ذات بينهما وافتدي الإصلاح من مالي. إمامنا الصادق بالمدينة، هاي الحكاية وين؟ بالعراق. قال له افتدي هاي الصلح مالهم من مالي، فهال 400 دينار ترى ما هي مني، هاي من أموال مولاي أبي عبد الله عليه السلام. هالشكل أئمتنا حريصين عليها. وشوف إحنا وين موضوعنا، كيف نروض أنفسنا حتى نسل الشحناء من القلوب، ما تصير بيني وبين أخي شحناء. القضية بسيطة، بنفس الوقت يراد لها جرأة، يراد لها خطوة تخطيها كون. الله سبحانه وتعالى يقول ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ولي حميم. هذا بسببنا، بسبب الدفع بالتي هي أحسن. شلون الدفع بالتي هي أحسن؟ حكاية انحكت، لكن مو مثل ما نشوف موقف الواحد من أئمتنا يتجسد قدامنا، يسوي عندنا فد وازع، يسوي عندنا محرك، يسوي عندنا دافع، لأن نحاول نتخلق بالأخلاق الطيبة.
الليلة الماضية تشرفنا بذكر واستماع قضيتين موقفين لإمامنا السجاد صلوات الله عليه، شلون يعلمنا ندفع بالتي هي أحسن حتى نسل الشحناء من القلوب. هالليلة هم إن شاء الله تعالى بحسب الوقت نشوف الشم موقف الموالين، لأن ماكو أفضل لتهذيب النفس، لتخليق النفس بأخلاق الأولياء مثل المطالعة بأحوال المعصومين عليهم السلام. هل يحثونا مشايخنا الكرام سادتنا العظام دائما يحثونا أن نطالع بأحوال الأئمة، لأن أحوال الأئمة أعظم موعظة، أحوال الأئمة أكبر نعم عبرة لنا، وأولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده، هم قدوة بأبي وأمي، هم أسوة، فيفترض بينا دائما نطالع أحوالهم حتى على مقدار قابلياتنا الله يرحمنا ويخلينا نتخلق ببعض أخلاقهم الطيبة، ترتفع الشحناء إن شاء الله تعالى من القلوب. قضية يرويها المرحوم الشيخ المفيد بالإرشاد. بالمدينة بأيام إمامنا الكاظم عليه السلام أكو فد رجل عمري يعني من سلالة الخليفة عمر بن الخطاب، لكن هذا الرجل كان يؤذي إمامنا الكاظم عليه السلام أشد الأذية. شو يسوي له؟ يسبه للإمام بأبي وأمي وجه الوجه، يسبه ويشتم مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وجه الوجه. اي مرة مرتين 3 10 كان يؤذي إمامنا الكاظم أشد الأذية. يوم من الأيام جلساء الإمام صلوات الله عليه قالوا: يا ابن رسول الله أرواحنا لك الفداء، لقد ضاقت صدورنا من هذا العمري، هذا يومية يوم ترك قبالك يظل يسبك ويشتم مولانا أمير المؤمنين، نتحمل مرنا فلنقتل هذا الفاجر الفاسق. حكوا هالحكاية لو قلب عليهم الدنيا مولانا الكاظم عليه السلام، زجرهم نهاهم أشد النهي: إياكم أن تقربوا له، مو شغلكم، ما لكم شغل. طلع من يمهم إمامنا الكاظم يركب بأبي وأمي على حماره وراح وين؟ بنواحي المدينة. هو يعرف بأبي وأمي هذا العمري وين قاعد، وين يشتغل، عند بستان بنواحي المدينة. قصد إلى هذا العمري إلى بستانه، جاء بأبي وأمي على حماره، العمري موجود، تباوع شاف هو مو هو لا هو، إمامنا دخل للبستان وجعل يطأ زرع العمري بالحمار. هذا لما تأكد هذا الإمام الكاظم قام يصيح من قماعة راسه من يمه: لا تدخل بستاني، لا تطأ زرع، اطلع ماري. قام يصيح. الإمام بأبي وأمي ما ملتفت إلى كلامه، بل منشرح الوجه ضاحك متبسم. قام يجي إلى أن وصل له، هذا يشوفه ما مهتم الكلامه، وأكثر من هذا بأبي وأمي متبسم الوجه، وإمام معصوم من آل رسول الله من أهل بيت الطهارة حجة الله، وإذا ضحك وتبسم الدنيا كلها تضحك، النور يشرق من بين عينيه. سكت العمري، سكت، حكى واجد، شتم واجد، سب واجد، سكت. وصل الإمام بأبي وأمي سلم عليه، يرد عليه السلام، قال له: عافاك الله، كم غرمت بزرعك هذا؟ ايش قد كلفك؟ من وراء خشمه قال له: 100 دينار. قال له: كم ترجو فيه؟ جاوب: لا أعلم الغيب. إمامنا ضحك، قال له: أنا ما قلت لك تعلم الغيب، سألتك كم ترجو فيه؟ قال: 200 دينار. طلع بأبي وأمي محضرهن صلوات الله عليه، طلع بأبي وأمي صرة فيها 300 دينار. قال له: بسم الله، تقبل هاي مني بها 300 دينار، غرامة زرعك وما ترجو فيه من ربح، وهذا زرعك على حاله، رزقك الله فيه ما ترجو. هذا صفن الحالة. صار لمدة مديدة يسب الإمام، يشتم جده، وإذا يقابله بهذا الخلق، بهذا الحلم، بهذا الكاظم،
يعني هنا هذا الخلق يفجر الحجر أنهارا وعيونا. قال له لحظة يا ابن رسول الله، أنا أريد أطلب منك طلب. قال له قل. أريدك أن تعفو عني ما فرطت في جنبك، وإذا أكو واحد حجة لله على وجه الأرض فهو أنت، إذا أكو خليفة لله على وجه الأرض فهو أنت، وإذا أكو واحد حقيقة ابن رسول الله فهو أنت. سامحني. ووقع على الإمام يقبل يده يقبل رجله وهو ينادي اغفر لي اعفو عني. ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. شوف الصار يوم الثاني، إمامنا دخل للمسجد، أول ما دخل للمسجد نهض العمري نادى بأعلى صوته الله أعلم، حيث يجعل رسالاته، ثم جعل يدعو لإمامنا موسى بن جعفر. أصحابه وياه شافوا اليوم الموقف مختلف، قالوا له شو صاير لك، شو متغير؟ قال لهم الأمر كما قلت لكم كما سمعتم، هذا حجة الله، هذا خليفة الله في أرض. قاموا يخاصمونه وهو أبدا الإمام بأبي وأمي قضى حاجته، زار رسول الله صلى الله عليه وآله، خرج وهم يتخاصمون مع العمري. رجع إلى الدار وإذا بالجلساء موجودون هناك بالدار ينتظرون يتوفقون بخدمة الإمام. قال لهم رأيتم سمعتم؟ قالوا بلى أرواحنا لك الفداء. قال أيما كان أحسن، ما أردتم أنتم أو ما أردت أنا؟ شنو قيمتها؟ شنو قيمتها 300 دينار؟ الإمام بأبي وأمي انتشل رجل من الجحيم من جهنم وجاب إلى محبته، إلى القول بولايته. هكذا يفعل آل محمد. هاي الطريقة اللي تسل الشحناء من القلوب، هاي الأخلاق اللي ما تخلي بعد عداوة، ما تخلي بغضاء أبدا. الموقف الثاني موقف إمامنا الحسن بأبي وأمي، كريم أهل البيت صلوات الله عليه. القضية بالمناقب لابن شهراشوب. إمامنا الحسن فد يوم من الأيام بالطريق مار، وإذا رجل من أهل الشام شاف هالعظمة هالهيبة هالسؤدد هالمجد هالنوبل هالنور، سأل قال من هذا؟ قال له هذا الحسن بن علي ابن أبي طالب. قال هذا ابن أبي تراب؟ قال له نعم. اعترض إمامنا الحسن وجعل يلعنه، قام يلعن إمامنا. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. الإمام سكت ما رجع عليه، خلى أبدا، فرغ ما في جعبته. خلصت؟ قال له اي نعم خلصت. فابتسم الإمام قال يا شيخ أظنك غريبا ولعله شبه عليك، فلو استعتبتنا أعتبناك، ولو سألتنا أعطيناك، ولو استرشدتنا أرشدناك، ولو استحملتنا حملناك، يعني انطيناك ناقة، انطيناك بعير، انطيناك حمولة. وإن كنت جائعا أشبعناك، وإن كنت عريانا كسوناك، وإن كنت طريدا آويناك، وإن كنت فقيرا أغنيناك، وإن كانت لك حاجة قضيناها لك. فلو حركت رحلك إلينا وكنت ضيفنا مدة مقامك في المدينة لكان أعود عليك بالخير والعافية، فإن لنا جاها عريضا، مكانا واسعا، مالا كثيرا. الإمام يحكي وهذا قام يبكي، قلبه فوق حدر بأبي وأمي بهذه الأخلاق، قلبه نعم. وإذا به يقول يا ابن رسول الله الله أعلم حيث يجعل رسالته، والله لقد دخلت المدينة وما على وجه الأرض رجل أبغض إلي منك ومن أبيك، لكن اليوم سأخرج من المدينة
وما على وجه الأرض أحب إلي منك ومن أبيك بهذه الأخلاق. سل آل محمد الشحناء من القلوب. هاي كلها دروس، هاي كلها عبر، هاي كلها مواعظ. إن يا إخواني يكون نروض أنفسنا بهذه المواعظ، بهذه العبر، حتى لا تبقى شحناء ما بيننا، لا تبقى عداوة، لا تبقى بغضاء. هالشكل يردون آل محمد. سمعت إمامنا الحسن بالعزيز عليكم، هذه الذات الطيبة الطاهرة ما كفاهم الظلم الذي عرضوه له، ما كفاهم الباغي، وإذا به وهو على نعشه وهو في تابوته يرمونه بالسهام. بالعزيز عليكم سلوا من نعش إمامنا الحسن 70 سهما. قاتل الله بني أمية، لعن الله مروان. 70 سهم استلوها من نعش مولانا كريم أهل البيت. ليش؟ صاح لهم إمامنا الحسين: يا هؤلاء كفوا سهامكم عنا، لا نريد أن ندفنه هنا، هو بالرسول الله جايبين يجدد عهد بجده، ووالله لو أمرنا بدفنه هنا لدفناه ولو رغمت معاطس، وظل بأبي وأمي يتباوع لإخوانه. الله الله في وصية أخينا، الله الله في وصية سيدنا. طاحت عين على أبو فاضل يا المحبين، وإذا به قد سل من سيفه شبرا. قال له: أخي يا أبا الفاضل، الله الله في وصية أخينا. شيع والمسموم خوته ونعش بسهام رمى، صدبوا السجادة ويلي على القمر سل صارمة. حمرت عينه وتجنى وبين بقصة الزعل. أبو فاضل حمرت عينه وتجنى وبين بقصة الزعل. كل عدو شافت خورس ومن ورا البغلة ختل. صاحب السجاد هونك يا عباس، صاحب السجاد هونك، هذا مو يوم الأجل، يوم عاشر خلي سيفك يرتوي من الدماء. يا ابو فاضل لو عضيدي وصى نحمل على الكفر، كان خلينا الصوارم تمطر عليهم جمر. خويا وصانا اخونا نلبس ثياب الصبر، وبطفوف الغاضرية يصير يوم الملحمة. ما صبرت تشوف نعشة وتنظر لها الفاجعة. أخويا أبو فاضل ما تحملتها، ما صبرت تشوف نعشة وتنظر لها الفاجعة. لكن جسمي لو تشوف سيوف ومية توزعه، والمثلث هرش قلبي خويا باكر يقطعه. والحوافر يا ابو فاضل صدري تالت هالشمه. صاح ابو فاضل اويلي وحيله من عنده انهدم. خويا خلي العين باكر تنعمي من السهم، ولا أشوف أنك رمية وقلبك بسهم انجسام. خويا لكن والعقيلة هم يظلها حما. اختنا زينب ياها ويظل لها مولاي، نادى يا عباس واختك تصفى مجتوفة بحبل، لا ستر والناقة هزلة والشمر يحدي الزمل، وتنسطر عين العقيلة والدمع منها يهيل. حسرة ما بين الأعادي تصفى ضنوة فاطمة. أنا مشي الدرب الما مشيت، وذباح خيرا فقيته. من جلة الوالي نخيته شتم والدي واذكار.
أسمى ولا ذاك الحسام بمنتظن أمامي ولا ذاك اللواء بخافقي. اللهم يا من وسعت رحمتك كل شيء، يا من تواضع لعظمتك كل شيء، يا من قهرت بجبروتك كل شيء، صل على محمد وآل محمد وفرج عنا، آمنا في أوطاننا، لا تسلط علينا من لا يرحمنا، احفظ علماءنا الأبرار أينما كانوا، ادفع عنا البلاء والوباء والطاعون وسائر أنواع البلايا، تقبل أعمالنا واقض حوائجنا واشف مرضانا. إلى أرواح مشايخنا الكرام وأرواح المؤمنين والمؤمنات، رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات.